فؤاد ولويزا عشرتهم طويلة، واليوم فؤاد حب يبين لزوجته انه مهما يكون ما عندوش من غيرها. هاي مسيو، هاي بلاستيك، تفضل. هاي دخلي كوكو معاه. فؤاد. oui ça va، واش راكي؟ واش راكي انت؟ ça va؟ والله الحمد لله. الله يعيشك، واش راكي انت؟ ça va؟ والله الحمد لله. حسين واش ça va؟ راك؟ والله الحمد لله ça va، toujours في دار البيضاء. اه toujours، اي تما. خدت الغيبة. لا غالب، خدمة toujours. ال numéro تاعك toujours هو نجمه نجمه. نجمه اه ça va. واش راكي انت؟ ما تقوليش مرتك. ايه المطعم ديالي. الله. لكن انت OK، نبدا ولا مازال؟ دقيقة برك. اه لكن اللي خدامه ايه مع الجزائر TV. اه بعد نقول لك عليها، ما كي نخرج بعد نقول لك عليها. اه قولها دركا. ايه ما تعرفكش هي. ها؟ ما تعرفكش هذه. انتوما رجال. روحي. نقولها لك. اساس اسمع. لا لا مسيو، نبداو. بعد نقصروا الهضرة، هذه هضره طويلة ماشي. حفيظة حفيظة حفيظه، خلي لي الخدمة. ايه ça va، انت لاباس؟ ça va الحمد لله. attention كامل l'équipe، sourire حفيظة. تحياتنا مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم معنا في عدد جديد من حصة شارك واربح. كما تعودتوا في كل مرة نتلاقاو مع un couple اللي راح يحكي لنا على العشرة قبل الزواج وبعد الزواج كيفاش تكون. اليوم راهو معنا فؤاد ومدام oui ويزا. ويزا، مرحبا بكم. الله يسلمك. كما فهمناكم راح نطرح لك 4 اسئلة ليك على فؤاد، جاوبيني عليهم، اذا كانت صحيحه اللي راح هو ثاني كيعطيني الاجوبة تاعها راح تربحوا معنا le cadeau. OK؟ OK. فؤاد، اللعبة تقول انك انت تخرج وتعاود ترجع لنا. عاود تولي. OK. OK، تهلاو فيه l'équipe، تعيشوا كاش chantier. قلتي لي عندكم زواج؟ لا bon. لا bon، ما قاليش بلي مزواج، ما على باليش بلي مزواج. حفيظة حفيظة، concentrer على الخدمة من فضلك. حفيظة. لويزا، راح نولي لك، راح نطرح لك 4 اسئلة على فؤاد. قولي لي واش يحب ياكل فؤاد؟ هو سوقي على كل حال، يحب ياكل. عيطي شوية مدام. يحب ياكل واحد الماكلة تاعهم كي المحاجب، هي مختومه يقولوا لها في الواد. اسمها منا هو من تما. اسمها المختومه. مختومه. جاية كي المحاجب تاعنا. تعرفي طيبيها انت؟ نسلكها ça va. 9 سنين مازال ما تعرفيش طيبي له الماكلة اللي يحبها. نسلكها مليح. يا فؤاد، قولي لي وين يحب يروح، وين يحب يسافر فؤاد؟ يحب تونس، يحب بلادو الواد، يحب تونس ولا يروح بلادو. jamais قال لك راح المروك؟ jamais. قولي لي واش من الموسيقى اللي يحب يسمعها؟ يحب هذوك les chanteurs تاع الدين هكا، هذوك الغناء تاع الدين، ما يسمعش الغناء هو. والشعبي يسمع شعبي؟ لا لا. jamais يسمع شعبي معاك؟ ما يسمعش شعبي، عنده شوية هذاك الغناء تاع الدين هكا. سمحي لي، سمحوا لي كوبي دقيقة. على بالك رجال تاع ما فهمتش انا رجال كيفاش مع مرته عقلية، وكي يكون مع برا في حياته برا عقلية، يمد عقلية واحدة اخرى تاع انا نسمع ولا نحب هذه ولا هذه، مع مرته يصير معاها سيره واحدة اخرى. قولي لي مدام، و la couleur اللي يحبها؟ La couleur اللي يحبها؟ ما عنده حاجة، يلبس برك beige noir. اللي يحبها ماشي على اللبسه. beige bleu ciel، هادو بيج. ما انا نقول لك راجلك يموت في ال blanc، انايا نعرفو خير منك. فؤاد ومن بعد عندي هضره معاك كي نكمل. معليش معليش. راني ما هي زعفانه، ما هي زعفانه. répondez بصح، ماشي كي نعيط لك ما تريبونديش. ايه بصح على بالك بدلتي numéro انت؟ لا لا مازالوا عندي. مازالوا عندي. موبيليس عندك؟ موبيليس ولا نجمه؟ ما عندكش نجمه ديالي؟ عندك نجمه. راح لي بصح، راح لي. معليش راح نكمل معاك فؤاد وبعد نقصروا، راح نكمل معاك وبعد نقصروا. هيا حفيظة. OK، قل لي فؤاد، واش من الماكلة اللي تحب تاكلها؟ انا على بالي mais بصح انا حابة نسمعها من عندك. coupe. بيتزا. coupe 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 coupe. هاي مرتو معاه، كيفاش على بالك؟ ما انا نروح نقعد في بلاصتها نلعبوا معاك وخلاص. ايه، je préfère نقعد في بلاصتها. non. باش نبان قدامو، je préfère نبانو خير. نتوما تحبوا قدام ليا. جيت تقعدي هنا. Normal، خليك تعرفي خير مني. خلاص c'est bon، معليش نكمل، روحي نكمل الاسئلة تاعي ومن بعد ساهل نكمل الاسئلة تاعي. حبيباش لبسه. قول لي فؤاد، قلت لي بيتزا. بيتزا بيتزا. كالعاده. وين تحب تروح تفواياجي بزاف؟ البلاد اللي تحبها؟ بالك والله مغرب. كي شفتني تقول مروك ولا كيفاش؟ معليش، قول لي الموسيقى اللي تحب تسمعها؟ قروابي، شعبي. Toujours شعبي. شعبي كيما انتيا. Coupe. تسمع Coupe. اكثر Coupe. ضيفيه ولا كيفاه؟ Coupe، حفيظه. حفيظه، دقيقة برا برا دقيقه. يا ربي، عباك دوك ما نزيدش كاع يتكلم، والله العظيم. نفهمك نفهمك. ما تفهمني لا نفهمك. C'est bon l'équipe، c'est la dernière fois نكوبيو، OK؟ خلونا نكوبيو، خلونا نكملوا جماعه. حفيظه، راني كوبيت six fois على جال سيد احمد. سيد احمد، دقيقة جماعه، ما كاينش اللي يبدا. سيد احمد، ما تجيش تخدم معايا هذه، انا نقول لك. علاش دوكا على جالها ما نزيدش نخدم؟ نهضر معاك. مش على جال. لا حول ولا قوة الا بالله. على جال. بصح لا لا. هو المشكل ماشي انا، المشكل انا. عمك ما حملت شوفي، انا راني هنايا يا اخي، راكي عندي ضيفه، ما تعيطيش عليه قدامي. ما تقدريش. اه. ما تقدريش. اه، ما نقدرش، معليش، كي تخرجي حبيتي عيطي عليه عيطي عليه دقيقه، معليش. خليها خليها معليش. في المشاكل parce que عيطني على بالك. لا، خلوني انا نخرج بالساعه، خلاص ما بقات حكايه والله. والله ما نعرفه. كنديروا لنا مشاكل. تعيش صح، مش فاهمه كاع واش كاين. خلاص شوفي madame madame، هيا نكملوا خلاص، عباك حنخسر خدمتي على جالك، هيا c'est bon. مانيش فاهمه والو انا، هو ما على باليش مأمن. معليش، معليش هذا، سبحان الله. يا ربنا. 2 minutes نكوبيو. بس تسمع يا ماما. وشنو؟ شدي ماما، شدي bébé. فؤاد دوك. حبيبه، دوك ال problème وراه، ما نكذبش عليك، لازم عباك هديه قبل. سمعني سمعني. وقتاش قبل؟ عندها واحد سمعني سمعني باش نعرف واش راك تهدر. والله انا كنت تضيعوا في الوقت معنا، والله تسمعي واحد البليله حكاية. صح ودي. كنت تضيعوا في الوقت، خلونا نخرجوا نتفاهموا برا. مانيش عارفه هو يعرفها. معليش نلعبها، ماش بزاف. وقتاش ماشي بزاف؟ لا لا، معليش، انا شوفي راني نهضر بالعقل. بعد الدار نفهمك. ماشي في الدار، دوك نتفاهموا. ما تفهموش دوك الكاميرا. دوك بعد الدار نفهمك. خاصنا نتفاهموا فيها. اسنى. سمحوا لي، خلوني نروح. تسناي، تشوفي دقيق، الدنيا هذه تسناي كلش منها، على بالك لا غير تسناي كلش. بصح على بالك راهي عبك تلعب لي على ال moral، كيفاش راهي تضحك، راكي تضحكي ولا كي زعفانه؟ راني نتبسم، سبحان الله. ما نفهمك انا. يا اخي تبسموا. صح، قلت لك من بعد نفهمك. ما تبسموش. صح معليش. فؤاد فؤاد، ما تهدرش معاها بس خليها، حبت تضحك ولا تبكي ولا معليش. كيما خليني نكمل حبت. la mission، بعد فهمها برا. ايه d'accord. خليني فاهم. كاع نتفاهموا، ماشي غير هي. وش نقول لكم فؤاد ومدام لويزا، يعطيكم الصحة اللي شاركتوا معنا في caméra cachée. ايه يعني دوك شاني لميت له وش وجدت له. معليش معليش. قولي لي منال، وقتاش بديتي تزعفي؟ وقتاش بديتي تدخل لك الغيرة ولا كي نعرف؟ انا من غير هو يعرف طبيعتي، انا نقول لك بلي ما نغيرش، والله انا نقول لك في وتشوف. مانيش مامنه بلي هو دار الحوايج هذو، بس نعرفو وكان نبكي هو في حياته. زعفتي؟ لا ماشي، ما نقدرش نفهم parce que هو ما تاع بكيتي. طلعي الميكرو. كيت رايد معاه. بكيتي، ما تبكيش عليا. صح تغيري عليه ولا لا؟ لا. ما تغيريش عليا. ها. راجلك. خلاص درت في بالي، بصح كاينه منها، مش عارفه هكا جاتني في بالي هكا. طلعي الميكرو. شغل انت جبتيها تاع الصح، رحت معاك في الخط على كل حال، من بعد بديت نامن. يعطيكم الصحة. الله يعيشك. فؤاد ومدام الله يعيشك. منال. الله يعيشك. وراح نعطي له ال cadeau ليه يعطيه لك ويطلب منك السماح لي يهبلك معنا. OK، الله يعيشك. يعطيكم الصحة. c'est bon. ميرسي. هاي cadeau هذا معيشك. هاكي. تغيري عليا باك. هاي عندنا رحله تاع 10 سنين. ربي ان شاء الله يخليها ان شاء لكم الله. وربي يكرمكم. الله يعيشكم ان شاء الله. بارك الله فيكم، بارك الله فيك. الله يسلمك، وانتم ثاني بارك الله فيكم، وسامحوني كي وسمحي لنا احنا ثاني. ما شاء الله، حتى كي تقلقت لويزا وبقات شادة في زوجها. ربي يخليهولك ان شاء الله.